سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي المتواضعة توتا فلوج. اليوم راح نشارك معاكم التحضيرات العرس بنت خالتي ان شاء الله في جويليا. donc راح نعطيلكم التفاصيل، يعني التحضيرات اللي حضرناهم ومازالت هكا التحضيرات. donc راح نوجدوا الساشيات تاع العشاء كما قاعدين تشوفوا هنا. واش نسحقوا هذوك les lingettes هذيك اللي تكون parfumée، تكون في sachet واحدة spécial اللي فاتوا العراس. وتانا البنات نسحقوا شوينغوم، اي شوينغوم تحبوه، و les cure-dents، وتانا ساشيات كبار، وحاجه اخرى les pailles، وهادوم كالساشيات ال roses اللي تتحط فيهم كلش هما والسرافت aussi. donc راح نعتلكم النوع تاع السرافت اللي استعملناهم، يجيو فيهم 50 كعبة. هي بنت خالتي العرس راح تعمل 150 عبد ان شاء الله، لكتب ربي يتعشوا كل ان شاء الله. donc راح نستعملوا هادوما les papiers يكونوا خشان هكا bien هكا ملاح. وهذه الحاجة يعني ملاحة وضربه واحدة كيما نقولوا، كل واحد تحطي له ساشيتو في الطابله تيعو باه كل واحد ياكل وكما يقولوا يمسح يديه. و surtout هذيك البنات les lingettes هذيك تاع العراس ملاحة خلا هذيك. donc شوفوا راح نعطيلكم الطريقة. طبقنا هادوم les serviettes وحطينا في ال sachet هذه ال rose، حطينا ال paille، هذا شوينغوم ومعاه cure-dent. وتانا اني ما صورتها لكمش اللقطة، mais ال sachet هذيك ال gris نطبقها هكا وتحطها على جنب باه en cas تحبي تهزي ال dessert تاعك، تحبي تهزي ليموناد اللي كاينه، اي حاجة تحبي تهزها تحطها في ال sachet هذيك. وتاني البنات les boîtes ام حنحطوهم يعني هما وحدهم كيما نقولوا، شرات واحد les boîtes، شوفوا les boîtes يهبلوا. عن بالي باللي كي تشوفوهم في الفيديو الاخر راح تهبلوا عليهم، راح تقولوا لي منين توتا شريتي les boîtes، من الاخر راح تقولوا لي. واقسم بالله يعني واحد les boîtes ما نحكي لكمش، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. après بعد ما كملنا تعشينا وخرجنا، ايا قلنا خلينا نروحوا نحوسوا شوية، نبدلوا الجو هكا، نفرهدوا على رواحنا. هبطنا البنات الشابي وسانكلو هكا نحينا عبالنا، قعدنا لتما درنا. حبيت هكا نصور لكم مقتطفات برك على لك شغل اي فيديو نحي نحط منه مقتطفات كما قاعدين تشوفوا. المهم شوفوا البنات اللي مازالوا مش مشتركين في القناة يدخلوا درك يشتركوا، يكتبوا لي تعليقات ملاحة. والناس حقكم العرايس الكل راح تفرحوا بيهم، les vidéos هادو ما جايين تاعي راح تفرحوا بيهم عن بالي. après اليوم غدوه قلنا نديروا جاري وبوراك غدا، بوراك عنابي كما قاعدين تشوفوا، يعني بسيط جدا. تحطي كي نقولوا الورقة فيها بطاطا وفيها الملح والفلفل الاكحل. وكما قاعدين تشوفوا هنا هذه تاع خالتي درناها بلا فرماج، حاجة خالتي ما تحبش الفرماج. والبوراك عنابي تحطي فيه يعني واش تحبي، viande hachée كيما هنا درناها simple ما فيهاش viande hachée، درنا البصل والمعدنوس والزيتون وعظمه كما قاعدين تشوفوا، يعني بسيط. كما تشوفوا البنات. شوفوا البوراك ديري فيه واش تحبوا، يعني انا déjà طيبته في الفيديو الاخرين ياسر ياسر وحكيت لكم عليه. donc راح نقول لكم ديروا واش تحبوا فيه، parce que عقد ما تبنينيه بحوايج ياسر، عقد ما يجي بنين، surtout la viande hachée نموت عليها انا فيه. كما قاعدين تشوفوا هنا كملنا تطواها كيما هكا ساهله خلاه، وتحطها تتقلى، حطيناها تتقلى. ودوك نعتلكم الجاري كيف ما جا بنين يسخف. طيبته خالتي، انا وبنت خالتي درنا غير البوراك، donc plutôt هي اللي دارت وانا غير عاونتها بركة. راح نطلب منكم حاجة، حبيتكم تدعيوا البابا ربي يشفيه ان شاء الله، parce que مريض مسكين بابا. كان déjà الايامات هذه كان في l'hôpital، وهذا تصور الفيديو وما قدرتش كيف نبارطاجيه لكم parce que كان بابا في السبيطار وكنا معاه. وربي يشفيه ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. ربي يحمي ابهات العالم الكل، وربي يحمي الامهات الكل، parce que الوالدين حاجة كما نقولوا spéciale. انا بابا ربي يشفيه يا ربي، ربي يشفيه، اعز شخص عندي، يعني نحبه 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 نموت عليه، حنين وكلش، ما نقدرش نوصف لكم. l'essentiel. ادعوا البابا ربي يشفيه يا ربي شفاء لا يغادر سقما ان شاء الله يا ربي في هذه العواشر يا ربي، وربي يفرحكم ان شاء الله. هنا رحنا نكريو العرس بنت خالتي، انا وبنت خالتي العروسة وبنت خالتي اختها اللي درت لكم déjà الفيديو تاعها في الاول. كي تدخلوا بعد la chaîne YouTube تاعي تلقاوها. شوفوا بنت خالتي نعت لكم في التبهديل هي فيه، قالت اني مبهدله روحي للعرس بات سر، قالت خرجت بتريكو فيه جافيل، قالت كون normal المهم باه نسر. انا رحنا باه تكري، دخلنا لهذا الحانوت aussi يكري les robes traditionnelles. اختها راح تكري les robes traditionnelles، انا حوست على les robes في البلاد. شوفوا عجبوني les robes كش انا نقيسهم، ما فهمتش وعلاه مازلت ما اقتنعتش ب les robes لدرك. كاين des robes ما عجبونيش ياسر. اللي تعرف حانوت مليح في البلاد في عنابه تقول لي، تكتب لي هنا في les commentaires وين يكريو les robes الملاح. راني بك دخلت في بعضايا، نفركت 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 ما لقيتش تي رجليا تهابه، وحتى ل6:30 انا وبنت خالتي وحنا ندورو وما لقيناش. اللي نقيسها ما تقنعنيش، انا شوية صعيبة في الاختيار تاعي، donc صعيبة شوي. après ما فرزنا شوية حوايج هكذا بنت خالتي الكبيرة، donc رحنا انا وبنت خالتي الاخرى قاعدين نشوفوا. شوفوا البنات هذوما كل الكراء تلقاهم في نسمه، تلقاهم هذوما كل الكراء ب70، ça dépend بقداه. l'essentiel انا عجبوني قلت خليني نشاركهم معايا، يعني avec plaisir، يعني من عندي دي ماشي يعني حاجة اخرى. après بنت خالتي راحت قاست غوب للعقد، style خلاص، style ملكي من الاخر، راح تعقد بها. دوكا كي يجي العقد اني نصور لكم متهنين. après رحت للميجا بيتزا، رحت كومونديت سوفلي، تغدينا لتما، بيتزا aussi بنينه، نحبها البيتزا تاع الميجا بيتزا، تعجبني خلاها بنينه خلا. وتانا السوفلي تاعها aussi، شكون ما يحبوش؟ الناس الكل تحبو، بنين خلا. كومونديت سوفلي مرقاز و les sauces bien sûr، و بيتزا poulet مخلطه sauce blanche et sauce rouge. après روحنا. شوفوا البنات، عقبنا نهار يهبل، الله يبارك، ان شاء الله يا ربي ايامتنا كل ملاحة، وكما نقولوا ربي يشفي الامهات الكل والابهات الكل. والله هاني نحكي لكم ويعني الحمد لله كي بابا خرج من السبيطار وانا نحكي لكم، يعني ومش حابة نخليكم وحدكم، عبالي بيكم تسناو la vidéo تاعي هذا. après درنا سهره كما قاعدين تشوفوا بشيبس، شرينا شيبس كما قاعدين تشوفوا. هذه ديكوفريتها جديدة دي تاع sauce algérienne، تهبل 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 بينا الناس اللي تحب الحار bien sûr. وهذه شيبس تاع الشيبس تاع البيتزا والجبن هكا. انا ما نحبش مع شغل ما تعجبنيش هكا البيتزا تاع ال goût تاع cheese هكا، ما تعجبنيش ياسر. donc كما تجي تشوفوا وشوكولا هذه noir تاع Ambassadeur كما قاعدين تشوفوا بنينه خلاص للناس اللي تحب ال noir، ال chocolat noir يعني ملاح. هنا قاعدين نتفرجوا في عروسة البحر اريل، بقينا غير نتفرجوا بنت خالتي ناكلوا نتفرجوا، عقبناها يعني ليلة تهبل. هنا يعني بدلنا الجو، كلينا، ضحكنا، بدلنا يعني الجو، يعني على الاقل نحت لي على بالي على الايامات اللي كنت نحس فيهم روحي وحدي، surtout على بابا، يعني بدلنا جو الحق. شوفوا كيف مفرشين، قلت لها دوك تتزوزي ونتوحشوهم هي تدوم نضل توحشك، parce que هي كيما نقولوا صاحبتي ديما شغل مع بعضانا انا وياها ما شاء الله. هنا روبلناها شيواوا هذيك الزراعة ومصاصة كما تشوفوا، كلش كلش يعني كلينا كلش. المهم ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذا، استنوني في الفيديو الجايين يا البنات، عندكم تنساو. الى اللقاء، اشتركوا في القناة.